مخلوقات تضيء بدون كهرباء. تخيل إن في بعض المخلوقات تضيء بس بدون كهرباء، هي مثل ما سمعتوا بعض الكائنات الحية مثل الخنافس المضيئة قنديل البحر تقدر تصدر ضوء. هالأنواع من المخلوقات نسميها الأحياء المضيئة. بس كيف يصدرون ضوء؟ عن طريق مواد كيميائية داخل أجسامهم. هالمواد تتفاعل مع بعضها البعض فينتج عنها الضوء. هالمخلوقات المضيئة تستخدم مادة كيميائية اسمها لوسفرين عشان تطلع ضوء، وهالعملية يسمونها تلألؤ الحيوي. تابعني إذا حاب تعرف أكثر عن العلوم بالمنهج الإماراتي.